الحضور الكريم. عندنا واحد الارتيكل الا هو اتلاف الطرق. ديغراداسيون دي شوسي الفصل 11 10 20 30. أرى هنا في شق المداخل اتلاف الطرق 11 10 20 المداخل ولا في المخارج؟ ولا في المصاري؟ حيقولوا ما مداخل بالسير احنا غير بصدد مداخل كنت عندك مزيان كنت احترموا الاخوان ديك الشباب نحترم كلمه ونروح ايه كيف بالتعصير وغادي المداخل والمصاري ايوا صافي ما كاينش المداخل ولا واش الارتيكل سير ارتيكل 11 10 20 30 السطر الثاني الصفحه الاولى الصفحه باقي الاخير إذن هناك فوضى عارمة بخصوص هذا الفصل، والمداخل تعرف تقهقر، والأسباب كثيرة ومتعددة. أولا عدم احترام المكتب الوطني للصالح الشعوب بالكناش التحملات الخاص بهذه العملية، بحيث أحفير كما نمشوها وبين حفرة وحفرة حفرة. هنا الغياب التام للسادة المشرفين على العملية التتبع CPS اللي كيشرف على هذه العملية ما كاينيش. وهنا أحمل المسؤولية رئيس المصلحة التقنية، لأنما هو الرئيس المباشر ديال هذا المصلحة. ثم يبدو لي أن صاحب المقاولة ديال هذا المشروع ما كملش العملية ديالو، فإذا به وقعوا له عطاوه التسليم ديال الشهادة ديالو. والسيد المهندس او السيد رئيس المصلحه التقنيه كاين في قاطعا بانه لم يوقع الوثيقه. ومن وقعها؟ نحن هنا نتساءل ونضع علامه استفهام من وقع هذه الوثيقه. ونحن هنا في هذا المكان الموقر نطالب بإفادة لجنة لتقصي الحقائق في هذا الشأن. ثم قضية ديال الفصلين متعلقين بالرسوم المفروضة على رسوم الحالة المدنية والإمداد ديال كنشوف كذلك هاد الفصلين دائما كان يعني تراجع في المداخل. والسبب علاش؟ السبب دائما كيقول لك اودي الناس اللي كيجيو مثلا من الوثائق ديالهم ما كيشيروش للتامر. ونعرفوا حنا هذا الرسوم ديال ديسمبر يعني كتضخ المداخيل ديال لتنميه الميزانيه ديال الجامعه. وهنا كمان يقول بان صاحب اللي بيع التمر يعني كيمشي يتغدى. انا اقترح في المصلحه ديال الحاله المدنيه ولا الرسم ديال الامضاءات يكونوا جوج ديال الموظفين الدماء، جوج. وشفنا شي في بركان وشفنا في وجده، ويتم الاتفاق فيما بينهم هذو اللي يبيعوا لي تمر. القضيه ديال نمشيو نتغداو الا بقى لك ديال الحاله المدنيه خرج، ولا العمليه غادي تتم بكل مزيان. النقطه الثانيه قضيه ديال الرسم المفروض على البائع الجائلين، الارتيكل 11 10. انا اطالب هنا ب يعني تكون واحد الخاليه، لانه احفير صراحه يعني ذوك البائع الجائلين تراموا على الملك ديال الجماعه. هناك فوضى عارمه في الشوارع، في السوق الموطا، في المساجد، في المعطلين يدوروا التنبار اديروا اللي عندهم الفلوس. معطل المعطل ما يديرش التنبار. راه معفيين الطلبه راه كاين ارتيكل. اذا قلت القضيه ديال البائع الجائلين انا اطالب بتكون واحد الخليه واللجنه، لجنه تتكون من المجلس البلدي والسلطه المحليه، السلطه الوصيه والامن، وهما اللي شرفوا هذه العمليه ديال النظام، لان هناك فوضى هارمه. راه ماشي كل حاجه يكره كاع. عندنا المسائل باش نغيروا حنا هذه المسائل. كانت قضيه الضريبه ديال التجاره راه في 10 راه في النقطه السادسه هذا
انا السيد الرئيس انا ما اراه يعني مناسب لي انا كنتسمع لا نرجع صح كقضيه ديال الضريبه ديال التجاره ارتيكل 10 10 40 هنا انا كنحمل المسؤوليه المصلحه ديال الضرائب المصلحه ديال الضرائب كل عام كتصيفط لنا نفس الاكرارات لم تتوصل بالعناوين المضبوطه للمعنيين بالامر ونعقل باللي في العهد ديالنا السي زعزوعي حضر الحاج قام بجرد بتسجيل جميع المنازل وتم رفضها في المصلحه ديال الضرائب لكن يبدو لي المسائل دائما حاليا كترجع للعدد ديالها وهنا اطالب السيد الرئيس بمراسله المدير الجهوي انا هذا قضيه ديال الاخرى الرسم المفروض على مؤسسات التعليم الخاصه المؤسسات ديال التعليم الخاصه كان واحد القانون كيمنع هذه المؤسسات باداء الرسوم المتعلقه بها وشكرا. سيد الرئيس هو اللي الكلمه سيد الرئيس جاوب فيما يخص الاشغال القائمه بمدينه احفاد الحمد لله حنا كان واحد الزمن كنا نتمناو بعدا غير يجي عندنا شي طاشرون ولا يحفر لنا السلطه ولا يدير لنا شي مشروع بعدا باين حنا كانوا على الحفاري وكان هذا الشيء حتى كانوا مشاريع اللي هي خارج بالمدينه وراه كيشاهدها المواطن وراه عارف فهمتني حنا درنا اول اللي جينا اتصالات المغرب دارت البرودوي ديالها سوتيرا الماء دار الماء ولا داروا سوتيرا في بوطخ كاين الالكتريفيكاسيون مشروع حطها بمليار و200 مليون انه باش يحيدوا دوك البطويات في الشوارع ويديروا سوتيرا ويزيدوا يقويو داكشي ديال الكهرباء بداكشي ديال لي بوست ولا بدا غادي يكون يوقع حفر ويكونوا حفاري ويكونوا هذاك الشيء مازال انه حنا حتى شي مقاول اللي دار شي خدمه هنا وعطيناه لا ريسبسيون ديفينيتيف مازال ما عطيناهوش مازال خدامين مازال عندنا التفاهم الولاد بيننا وبينهم حتى يكملوا مازال تحافظ الضوء مازال ما كملوش راه خدامين مازال صحاب الماء مازال ما كملوش ما داروش القدرون وما داروش بعد الصنف مازال ما عطيناهمش تحدي الان الا عطيناهم شي ريسبسيون ديفينيتيف راه موجودين نقدروا نمشيو للكتابه الريسبسيون بروفيزوار كاين هنا الرئيس نعم الريسبسيون بروفيزوار الله يخليك اخوان ونعطي الكلمه les réceptions provisoires كاين mais il s'agit toujours de réceptions provisoires mais pas définitives فهمت حنا غادي نراجعوا الحسابات مع المقاول في التالي الى ما صوبناش الحفره او ما صوبناش الحاجه حنا دابا ملي كيقول لك منذ كنعيطوا له شحال من مره كنعيطوا له وراه كلشي الناس راه وحتى انتم راه في اخباركم كنجيو نعيطوا للمقاول كنقولوا له يا ودي صوب الزنق جيب دير كومباكتي كل شيء وجيب لنا القدرون لوروبي في نهار سخون ووقفوا معاك ودير لك كيقول لك انا مازال ما كملتش ولحد الان المكتب الوطني للكهرباء باقي ما كملش هذه مشكله شو سؤال الفضل سيد الرئيس مثلا القضيه ديال الشارع محمد الخامس سنه ونصف ولم تنتهي الاشغال سنه ونصف الشارع اللي هو ديال محمد الخامس يعني لا يوقعش سنه ونصف كان غير نقولوا مثلا شي ازقه يعني ما بايناش هذا راه هو الكبر ديال المدينه النبض الكبير ديال المدينه شارع محمد الخامس ماشي مسالاش لا سينيسمون ديالو سالات كاين باقي نوروبي مازال ما داروش عليها اللي حنا هضروا راه عندنا عيطنا السنور دي شحال مره وربما راكم في الحضور ديالكم راه كنقولوا على اسمح لي نهار اللي لا ريسبسيون بروفيزوار انا غادي نجاوب
هادو ملي خدموا راكم شفتوا راه كاع المواطنين جابوه بلا ما اسيدي الرئيس اسيدي الرئيس الله يعطيك الخير عندنا شويه تاع الصدق. انت كتقول لي اسمح لي اسيدي الرئيس انت كتقول لي سنين راه يسبسوا راه مسكين راك معرف فيه وراك تسبسوا البروفيسور هذا شنو هذا بالنسبه لاسينيسمو السيد الرئيس لاسينيسمو تاع حفير عنده كرون زاكس مازال ما تخدموش فاحر مازال ما تخدموش لحد الان وحتى عقيبه مازال ما تخدموش ما شغلنا في حسن الثاني ولا شي الوجده هذا هو الشيء كرون زاكس مين غادي يفوت لاسينيسمو بصح عنده اصلاحات غير واقعيه فطرة يا سيدي جاوب مازال ما جاوبش زعما الأجوبة ديالي هذه اللي كتقولوا راه كاين دراسة اللي يعرفها كل واحد المواطنين كاين دراسة ديال لونيب اللي باش تصاوب اللي كتشمل البنايات التحتية ديال مدينة أحفير بكاملها اللي غادي تصوبوا لا شوارع ولا زنق ولا كلشي نظرا للدراسة اللي قامت بها لونيب اللي كننتظروا بانه راه غادي تعتبر شيء وكل عام راه كلهم راكم عارفين بانه كل عام يقول هذا العام هادشي اللي كاين. حنا قضيه هذاك اللي درنا اللي زدناه هذيك الا زياده اللي دفعنا عليها حنا بفضل السي نور الدين الله يجازيه بخير اللي عطانا 500 مليون وزدنا بها هذوك الشوارع بحدود الخامس وبعد السلاف وجوج الساحه اللي زدنا بها 500 مليون تاع البنايه التحتيه اللي ما كانت مبرمجه لا في دراسه لا حتى شي حاجه. هذيك غير شكايه منا شكينا وطلعنا مع السي نور الدين وعاوننا وعطانا هذاك القدر وصاوبنا به الاكتمال. بقات القضيه ديال القدرون اللي هو راه حنا كنستدعيه كيقول له راه جات لجنه من العماله وحضرنا لعين المكان وشافوا وعاينوا داك الشيء وعرفوا داك الشيء اللي صدق وراح وجاوا بقاو يعاود داك الشيء كل شيء وكومباكتا. كننتظروا دابا يسخن شويه الحال ويديروا القدرون اللي كاين. اما كاين شي ريسبسيون ديفينيتيف ولا ما كاينش ولا شي واحد كيقول سنيا شي ورقه ما كاينش تسنيات ورقه فعلا كيقولوا بانه راه احفير عنده لافواري عنده القدرون وعنده هادشي اللي تسنيات ما تسنياش على سيدي غير تعقيب. سيد الرئيس بالنسبه لسيد الرئيس باش نكونوا واضحين انا قلت الدراسه تاع التطهير اللي في سليك كانت واجده كامله كانت واجده في العيد السابع يقول لك ما تسكتوش في كروزاكس. فاذا به سيد الرئيس التمرير ديالو هو يقول لك حنا طالبنا السيد مدير الجهوي نتاع المناخ باش عطاهم واحد المساعده وقدر اللي باش يصاوبوا الطرقات الشوارع. هذا غير صح سيد الرئيس اسمح لي كنا كان عليكم اللي عطاكم هذيك المساعده كنتوا تخدموا اصدقاء اخرى ولا خص الصلاه هي اللي تخدمها. هذا يدخل في المشروع الكبير نتاع الاسكيزم. وشكرا. تفضل السي حسن سيدي انا الكلمه من بعد سي سيدي الكلمه ورا تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الرئيس السيد المشير الساده الاحرار انا غادي نبدا بالوثيقه ديال التقرير تاع اللجنه الماليه. التقرير ديال اللجنه الماليه هو خير دليل على ان المكتب المسير لا يقوم بدوره. خير دليل. نزيد على ذلك بالنسبه لدراسه حساب ذلك كان اذا يمكن نلخصوه والمؤشر على ان المجلس او المكتب المسير ليس حريص على المداخل هو القيمه ديال عدم الاستخلاص اللي هي 874 مليون. يعني راه مؤشر كبير على ان المكتب المسير لا يقوم بدوره ماشي حريص على المداخل. اذا غادي نبداو بالنقطه الفصل الاول كاين ديال الرسوم ديال تصديق التوكيل الضريبي. عندنا 39,000 درهم تولي حتى ل 31 درهم 31,000 درهم خرجت كبيره. الرسوم ديال الحاله المدنيه المداخل ديالها من 49,000 درهم حتى 43,000 درهم. هذا واش كيبين على ان ما كاينش حرص على المداخل. اذا حنا ملي نشوفوا في التقرير المالي
على ان الموظف يمكن يردوا العيب في موظف ولا انه ما يكونش تما ما بين 12 بالزوج، هذا ماشي مبرر. المبرر انه المكتب المسير خصو يحرص على خصو يدبر في موظف، المهم يدبر على المداخيل تكون، وهذاك الشيء شغل المكتب المسير هو اللي خصو يدير، يدير موظف ولا يدير زوج ولا ثلاثه اللي يبغى، المهم خصو يحرص على المداخيل. هذه بالنسبه للحاله الشباب. اذا تحمل المسؤوليه راه حتى من طرف اللجنه واللي راه يحمل المسؤوليه السيد الرئيس هذا ديالو. نمشيو للضريبه على الفصل ديال الضريبه على المباني اللي نلاحظوا على ان لو ريستا كوفرير اللي هو 120 مليون، راه قيمه كبيره. عفوا 12 مليون، 12 مليون. والمداخيل ديالو اللي هي 14000 درهم اللي هي نسبه قليله بالنسبه لهذه، بالنسبه ل 14000 درهم في 2012. نمشيو للضريبه ديال الصيانه. الصيانه بالنسبه كذلك كاين عدم استخلاص اللي هي كذلك قيمه كبيره. اذا المداخيل كانت 90000 درهم 2012، 2011 كانت 164000 درهم. اذا باش تعرفوا الدور ديال المكتب المسير راه عنده دور كبير في المداخيل ديال المدينه، والمداخيل شنو تعطي لنا؟ اذا كانت المداخيل كبيره راه تعطي لنا فائض، وذاك الفائض به نديرو اللي بغينا مع الاسف. بالنسبه للمولي اتلاف الطرقات اللي هو مهم جدا، الا تشوفوا المدينه الواقع واقع جدا. انا ممثل ديال حي عواطف، ملي ندخل العواطف يعني واش غادي احس بالمرض الحفاظ اللي كاين مع الاسف. بالنسبه لصحاب الدور اللي هذه عام هما حافرين وفايتين على الديون ديال الناس، عام حتى دوك الحفاره اللي هبطوا فيهم الربيع بدا فيهم كازو، ما كانش كاع اللي يتبع هادشي، ما كاينش. شوف الانسان يخرج من دارو يلقى شحال من مره لقى الدراري تاعو الصغار، شحال من واحد لقى تحت ذاك ولا متتبع ولا. اذا كذلك بالنسبه دائما في الحفاره ولا، لان كاين بعض المواطنين اللي يحفروا المسائل ديالهم ويخلصوا يلزموا يخلصوا ولا الضريبه ديالهم. اذا بما راه خصك تكتبوا، راه المكتب خصو كما قال السي المهندس، ياك السي المهندس ملزمون يخلصوا. اذا بما انهم يخلصوا علاش ما يتصوروش؟ فنمشيو للضريبه المهنيه كذلك، يقولوا بان عدم ضبط العناوين، وهذه دائما هذه القصه دائما العكس، ضبط العناوين وكذا. وكان المهم على ان المؤشر ديال هذه الارقام كلشي تبين على انه المكتب المسير ليس حريص على المداخل. السلام عليكم. شكرا. تفضل. ما يتعلق يقول المداخيل بالعكس انكم يتعلق ضريبه الصيانه، ضريبه الصيانه، ضريبه النظافه اللي كتمتلك تنظف الابره تاعتي ولا الطاكس دابيتاسيون تاع السيرفيس كومينال جماعة الصوت فانا واصله 70%. انا ما كنهضرش كيقول على ارقام هي قدامي. عندنا 70% ضريبه الصيانه وضريبه النظافه. ما يتعلق بالزياده بما ضريبه التجاره عن 16%. ارقام هي كتب. الضريبه ديال النظافه اللي كانت الربع اللي فيها 21%. وغياب العناوين اللي كانوا ما كانش غياب العناوين، كان غياب العناوين كاين ولا هذا كاين. وخير دليل هو عندي تاطيس هما البراو دراي كان اعضاء ديال المجلس، كانوا ممثلين ديال السكان ديال المدينه ديال عفير. حنا عندنا الان واحد الممثل كذلك ديال الناس ديال عفير اللي هو الرئيس ديال المجلس البلدي، اللي من حقه يجاوبنا لانه هو الامير بالصرف، وهو اللي كيتكلم بالمداخيل، وهو اللي كيتكلم بالمصاريف. كل ما هو تقني كيبقى تقني. الا طلبنا ملاحظه تقنيه يطلبوا لنا تقنيه، اما المداخيل فمسؤول عليها السيد الرئيس ماشي القبضه، ولو ان عندنا جزء فيزابي على الرئيس، مع الرئيس هما مع الرئيس هو الرئيس. اما باش يجاوبونا ناس تقنيين، حنا الان في اطار حساب اداري
مسؤول عليه اساسا الدرجه الاولى وهو السيد الرئيس، سواء في شق ديال المداخيل او في شق الفريق. لا احد له الحق ان يجيبنا الا يطلب معنا. الرئيس مستعد باش يجاوبك على حسابك وعلى المداخيل حتى ديال السنه الماضيه، السنه المنصرمه. فيما يخص انا نجاوبك على المداخيل، على المداخيل اللي كتكلموا عليها فعلا تم تراجع في البيع ديال التمبر. البيع ديال التمبر كاين واحد العدد اللي راهو لاحظوا هذا الوقت، كاين واحد العدد ديال هو سيروا نمشي شهاده شكون اللي كيحرص على المداخيل ديال التمبر. الله يخليك، شكون اللي فوت الورقه الرسميه قول هذا انا هو اللي كيحرص على المداخيل، ولكن انا ما نضلش وقت نبيع التمبر السنه. انا جيت رئيس تدبير الشأن العام، ما نبقاش انا عينينا ما نديروش. راه كيجي واحد يجي مرشح يقول لك هذا ما يديرش التمبر، يجي هذا طالب ما يديرش، هذا موظف ما يديرش التمبر. حنا ما غاديش نبقاو نوقفوا قدام التمبر ونحرصوا على المداخيل ديال التمبر باش ماشي مشكل التمبر الرئيس. الله يخليك السيد. وهي فعلا استاذ نقدم بتاعك سادة الرئيس حكم نقطة النظام جلس المفروض جالس الكرسي ديالك وتقرر تحليل الكرسي ديالك يا ناس. وزع الكرسي ديالك. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، السيد الرئيس، السيد البشر. هذا إخوان اسمعنا، هذا إخوان الله يخليك. الله يخليك باش نسمعونا. الله يخليكم. أولا السيد الرئيس سأحاول أن أتكلم عن المداخل بصفة عامة ونعطي بعض الأمثلة. أولا أشكر الموظفين اللي يسهروا على المداخل، لا ديال الجماعة ولا ديال القبضة، لأنهم يبذلوا واحد المجهود كبير بوسائلهم الخاصة ومشكورين يعني على التدخلات ديالهم. السيد الرئيس من خلال العجز الحاصل في الميزانية وكذلك من خلال ما توصلنا به من تقارير ووثائق وأرقام تتعلق بمداخل السنة ديال 2012 يتبين للجميع أنكم لا تولون أي اهتمام بالمداخل ولا تبذلون أي جهد في هذا الشأن. وأنتم والجميع يعلم أن قوة وكرامة أي جماعة ما هي المداخل ديالها بالدرجة الأولى. يعني اللي ما عندهاش مداخل فلا قوة للجماعة، لا قوة لها ولا كرامة لها. السيد الرئيس، فإن جل الفصول التي تعتبر العمود الفقري لمداخل الجماعة فجل الفصول التي الله يخليكم مع الاخوان. شوف الله يخليكم مع الاخوان. شوف تهزموا الهدوء الله يرضيكم الله عليكم باش الجزات تكون واحد الامور جيده. راهم من السيد كاتب